رسميا جوزيه جوميز يدي الاضاءه الخضراء او النور الاخضر لمجلس اداره نادي الزمالك عن ملف الراحلين رسميا عن نادي الزمالك. هم 4 لعيبه جه على راسهم سيف فاروق جعفر، اللي الراجل قال له انا مش مقتنع بيه، انت كنت جايب لي لعيبه في يناير انا جيت لقيتها، يعني مش اختياراتي. فده اول لاعب سيف فاروق جعفر، ولسه بيدرسوا يا يطلع اعاره يا اما بيع نهائي لسه لحد دلوقتي. تاني واحد مهاب ياسر، اللي برده ما قدمش اي اوراق اعتماد نهائي ليه، ولعب كذا ماتش وجوزيه جوميز اداله كذا ماتش بس ما قدمش. والمفاجاه محمد عاطف، اللي كان لحد قبل ما نسافر السعوديه ونلعب السوبر الافريقي الراجل كان مقتنع بيه تماما وقال لك لا خلاص سيبوه وانا عايزه. بعديه كده الراجل غير رايه وقال لك لا انا اديته كذا ماتش ودي واديته بعديها فما اقنعنيش بادائه. رابع واحد وده اللي كنا مستنيين من بدري قوي ان هو يمشي بس كان متبت فينا ومش عاوز يمشي مع ابراهيم نضاي، هو الدولي سامسون اكينيولا. سامسون اكينيولا برضو جوزيه جوميز مش مقتنع بيه تماما نهائي، وقال لهم مشوهولي طبعا عشان يفضي مكان للاجانب، عشان لو الزمالك هيتعاقد مع اجنبي تاني فيبقى مكان فاضي ليه. قال لهم دول الاربعه اللي لحد دلوقتي انا عايزهم يمشوا من النادي، وخلاص مجلس الاداره بيدور على عروض ليهم سواء زي ما قلت بالاعاره او بيع نهائي. هيشوف مين اللي هيستفاد منه اكتر سواء بالبيع النهائي او بالاعاره وهيخليه، ويشوف الدنيا وبيدرسوها. دي بالنسبه لقائمه الراحلين عن نادي الزمالك رسميا.